واحد يصعب بالحل يعني كما قلت منذ البدايه وما لا صعودنا بالبدايه عشان بين الكفار مدام حيطلعوا لي مرحبا مجددا طال مانع مرحبا بالتالي يعني خليني كم معك بعد نفس السؤال مدام حي يعني ماكش ندم اليوم انك اخترت انك تضرب على درابو بلادك تونس تنجم تضرب على درابو فرنسا هي بلادك في الاخر عندك فرنسا اي مي لا فرنسا هي ما حش بيه نخدم كل يوم في فرنسا مي je voulais montrer qu'il y a, c'est ça, femme a le potentiel là, c'est aussi pour inspirer les plus jeunes, leur montrer que des fois, نتكلم مع des jeunes là, مع شباب نقول لي c'est pas possible, on ne peut pas faire, c'est ça que je veux montrer, c'est que dans le domaine terre, que ce soit dans la musique, que ce soit dans l'art, que ce soit dans l'entrepreneuriat, on a tous un potentiel, que ce soit pour être docteur ou avocat. Il faut oser. Et en Tunisie, il faut montrer, je pense, il faut ouvrir un peu la route, ouvrir un peu cette route qui est difficile. J'ai eu beaucoup d'obstacles pour arriver, juste à 7000 mètres d'altitude, à l'Everest. J'ai eu plein de problèmes avec des sponsors, avec la communication, avec le flou. Et c'est ça, il ne faut pas s'arrêter au premier obstacle. C'est ça que j'aimerais montrer. برشا عزيمة برشا صبر برشا محبة للحكاية اللي تعملها زي كل يوم كي نقول اوكي شنو باش نعمل اليوم petit à petit les objectifs اوكي فما l'objectif كبير هو نتاع ليفرست و petit à petit نلوج des sponsors نلوج je vais à la rencontre de شباب dans شباب ولا dans des écoles pour essayer d'inspirer les plus jeunes. Mais je pense pas avoir la science infuse, je ne suis pas un élu, mais c'est mon expérience. سبونتانيمون تقول انت بطريقه تحب توري للشباب اللي اصغر منك راهو اذا تحب تعمل حاجه تنجم برشا عزيمه مدى الحياه انت في نفس الاطار يعني ماهوش سامحني ماهوش بحسن النيه فرنسا تعطيك رئيس فخر الفيدراليه الفرنسيه للمخترعين يعني اكيد لو فما اغراءات اجا اخدم لنا هات اختراعاتك هات اكتشافاتك هات العلم نتاعك هات سافوار فيغ نتاعك وجا اقعد في فرنسا هاي شهريه بالملايين هاو بيروات هاو مختبرات ونعرفوا في الاخر الدكتور في الكيمياء كي تعطيه مختبر مجهز كي يدور منا يلقى التوبايسي يدور منا يلقى الميكروسكوب يلقى كل شيء هذاك الشيء يحب انت اللي تختار ترجع لبلادنا تسامحني ما ترضى بالتفتوفه نتاع مجلس الشورى بالشعب اللي هي في الاخر تفتوفه قدام ما يعرض عليك فلوس في الخارج لا ترجع لتونس وتحب تضرب على دينتك ولايتك اللي انتخبتك اللي هي سيدك وزيد لكن تزاد على ضرب ولادك ما عندناش برشا اليوم ينجموا يلقاو مثل الاغراءات اللي موجودين في حسن بلادنا عطاتنا ياسر. انا وين قريت في تونس يعني قريت في المؤسسات التعليميه التونسيه يعني قريت بلاش يعني سيتان مينيموم تاع الكونيسونس الواحد بلاده عطاته برشا على الاقل وخاصه اللي بلادنا في وضع صعب. بلادنا محتاجه كفاءات حكم محتاجه بالحق لاولادها خاطر مش باش تجي ناس اخرى تبناها تونس احنا باش نبنيو تونس يعني سيتان مينيموم فهمتني. بالنسبه لي المهم شنو باش نقدم تونس كما قال يعني مهم جدا لانه هي عطاتنا يعني ما ننتظروش تونس هي شنو باش تعطينا لا احنا شنو باش نعطيو لبلادنا هذا مهم جدا. والاغراءات وكل شيء كما قلت انت من بلدان اخرى راهي انا ماهيش جراتوي. لما عجبت لي انت على الرئاسه الشرفيه باش نقول لك انا بالنسبه للرئاسه الشرفيه صحيح كاول عربي وافريقي وكل شيء ولكن هذيك نتاج يعني ترتيب دولي في الجوائز الدوليه على فهمتني يعني كانت يعني بدون حتى نقولوا احنا مزيه خاطر كان المرتبه الاولى يعني سواء تكون وانت تعرف اللي هم ناس سون اونيت يعني اذا تستحق يعني فهمتني. ولكن خلينا نحكي كاع شويه قالوا لكم قعدتي في فرنسا هاو اللابوراتوار هاي فلوس جاني كما جاوبت ولا لا جاني عارف لكن هاني قلت لك انا ممكن ريت انت راه مهم جدا الانسان يعرف كيفاش يفكر. انا لما جاني عرض كونتر بارتي انا كيفاش رديته انه انا نقعد في تونس ونولي نعمل شراكه معاك والشراكه هذيك انا الهدف شنو هو بلادي يعني باش تستمتع بها بلادي مهم جدا فهمت. وانا في الاطار هذا تعرفني اني ندافع برشا على الباحثين وندافع على الشبان المبدعين لاني مؤمنه هما المستقبل البلاد وهما العمود الفقري للبلاد وهما اللي باش ينقذوا تونس. بمعقول مثال شاب كما تعرف المنداري هكا هاو بعد ما السؤال هذاك حكينا شنو صار له في ليفرست بالضبط
شو اتجاهه؟ يجي لتونس وتعلن به الدوله وصار عليه يعني بوليميك انترناسيونال يعني نهار 25 افريل بالسبت وقت اللي صار الزلزال في النيبال العالم الكل يحكي على حاجتين قداش ضحايا وواحد تونسي منع في راس الجبل يعني في اعلى نقطه في الجبل هاو العالم كيفاش تقسم يعني كانت انكو ميدياتيك العباد الكل تحكي على التونسي هذا اللي منع من بين مئات وعشرات ليزالبينيست الموجودين يجي لتونس راعيته له يعاونوه ماديا قبل كل شيء ومعنويا للتجربه الجديده بتاعه ذي عالم بلادي رفرف في اعلى نقطه في العالم ما يعيطولوش قال لك تقابلت بصدفه مع وزير الرياضه في افتتاح دار الشباب هذا راهو يحسن هذا راهو مش غريب علاش مش غريب؟ شو تقصير مش غريب ولا عادة في البلاد؟ لانه للاسف لا مش انا تعرف علاش قلت لك مش غريب؟ لانه مؤسف جدا انا عن طريق تجربتي من يعني الواحد سنوات نتاع البحوث نتاعو بحكم انه ديما يلقى توانسه خاصه خارج حدود الوطن كيفاش مبدعين وممتازين ويعني ويمثلوا يعني ما تتخيلش احسن سفراء لتونس وصوره جميله لتونس ويدافعوا على درابو تونس برا لكن اون كونتر بارتي في بلادنا للاسف ما ثماش حتى اعتراف بالجميل وانا هذا ديما نقول للاسف ثم تقزيم ثم ما ثماش اعطاء قيمه للشباب المبدع قيمه للشباب اللي بالحق اللي يشوف انت خاطر بحياته وعنده جنسيه فرنسيه وشد صحيح انه يرفع درابو تونس يعني شوف يعني شوف قمه الوطنيه وشوف قمه حبه لبلاده يعني اون كونتر بارتي كما قلت انت لو مينيموم راهو تم استقباله من وزير الشباب والرياضه وراهو تم تكريمه هذا ستان مينيموم فهمتني يعني انا علاش قلت لك مش غريب خاطر راني نشوف في الكان تاعي انا جميع كان تم استقبالي او فهمتني يعني ممكن مش نقول لا نقصد على حاليا يعني انا اختار الدكتور مصطفى مرزوقي كان صحيح بعد اي تتويج دولي يستقبلني ويقع تكريم في شهر مارس ايضا سيد محمد الناصر كان القى كلمه في مجلس نواب الشعب يعني كتكريم هذيك خاطر ريت انت يعني التوانسه نوعا ما هكا تفاجئوا بالتسميه خاصه كول عربي وافريقي يعني بالطبيعه هذيك يعني في المجلس انا مستني برشا خاصه اللي قدام الواحد زملائه خاطر هذيك هي العائله ممكن الواحد اللي عايش فيها تحت القبه ولكني هاني قلت لك يعني خاطر مش اول واحد انا نشوفه يعني كتونسي وشد صحيح نضرب على درابو تونس خاطر شفت العشرات اللي كان تاعو هو ولكن كنت بارتي ما ثماش لا دعم معنوي ولا مادي من بلادنا يعني من السلطه محتاج طاهره باش قبل ما نرجع بيك الافريل للافريست محتاج سوتيان مورال اخذ الفلوس محتاج يقول لك يعطيك الصحه علي هاو تشدوا على يديك وفازي هنا معاك ما عندناش فلوس احنا بلاد اون كريز ما نجموش نعطيوك اما نعطيوك دعوه خير نعطيوك كلمه باهيه بس محتاج هذا في الاخر Ça nous en de ça. Je pense que c'est important, mais pas que pour le projet Inter. C'est important pour tous les projets de se sentir soutenus par l'État. Qui a un des projets qui m'a fait enfin باش الشباب يحبوا يوصلوا ils veulent donner une bonne image de Tunis. La simple une reconnaissance de l'État permet de se sentir investi au sein du pays de notre pays. Une simple reconnaissance permettrait effectivement, ça changerait pas grand chose, ça me permettrait pas d'avoir peut-être plus d'argent, mais une reconnaissance de l'État, ça changerait beaucoup. Ça fait 2 ans le projet l'ascension d'une nation, le projet Inter, l'ascension d'une nation. سعود أمة يعني باش تفهم انه ما سماهش باسمه سماه باسم تونس دونك خلينا هاي c'est ça, c'est un projet tunisien qui a des valeurs tunisiennes avec un drapeau tunisien. Donc en espérant qu'un jour l'État tunisien reconnaisse un projet comme celui-là ou comme d'autres, pas que le mien. خلينا نرجع بيك نهار 25 افريل النيبال تضرب بزلزال يعتبر الاقوى في العشر سنوات الاخيره 10,000 من الضحايا وقتها في الايفرست اعلى قمه في العالم كانوا مجموعه من الالبينيست والمتسلقين 100 وفاو 50 اصابات الدمر المخيم الموجود يعني فما ديفيرون نيفو انت كنت تقريبا على 5500 متر احكي لهم شو صار يعني اسمع معنا مدام يعني التجربه دي ما تنجمش تصير برشا عباد يعني شو صار بالضبط طاهر انت وين كنت بالضبط وقت الزلزال؟ يعني كنت في اسمه لو كامب باز، لو كامب باز هي البلاصه وين ترتاح وين تهز الماكله الكل وين سي الكامب باز و المخيم اي سي سا اكزاكتومون واني لا فاي مازال كي روحت دو كامب 2 دونك بديت ان البينيزم كيفاش نخدموا تعمل دي كامب دالتيتود
وتهز شويه ماكله شويه دبش وتطلع. تطلع ومن بعد تهبط ترتاح شويه واني كنت راوح دو كان 2 في ليفريس فما 4 كان باش ترتاح يعني اكزاكتومون باش توالف بالالتيتود وبالارتفاع. فوالا دونك هذا نهار السبت اني كنت مرتاح في الطونت نتاعي بارده غادي وثلج ولا اليوم لو جور دو 25 هو كان بارد خاطر le ciel nuageux il était très bas فما ثلج c'était pas une très belle journée vers 11h30 voilà صار الزلزال très peu de temps après jette l'avalanche وكل يوم كي تطلع في جبل تشوف des avalanches mais des petites avalanches مش كبيرة ce jour-là كي صار الزلزال أنا كنت مرتاح في الطونت تاعي أو اليوم c'était le premier jour خاطر la journée d'habitude نقعد مع avec les autres alpinistes on discutait c'était le premier jour أنا كنت جديد معاهم. اي والزلزال صار خرجت من الطونت تاعي باش نشوف شنو الحكايه هذه طيب اصور درت حاجه الله اعلم في الجبل بتاع الشمس طلع لك. Quelques secondes après, quelques minutes, très rapidement, صارت l'avalanche. L'avalanche هذه أول مرة نشوف avalanche كبيرة كيما هذه. أول مرة عندي 10 سنين تتسلق نتسلق، أول مرة نشوف avalanche كيما هذه. وفما ثلج، فما غلاس، فما روشي، فما حجر، فما برشا حاجات. فوقكم هابطه ديريكتومون. هي تحت من ان سومي اسمه لو بوموري في النيبال وهو يكمن 7100 متر دالتيتود. الكل طاح من 7100 متر دالتيتود. دونك خذا برشا فيتاس وهز معاه برشا حاجات. حجر وشجر وعباد. اكزاكتومون وكي يوصل الكومباز نتاع الفريست كسر الكل. وانت موجود. يعني موجود في البلاصه هذه. وكيفاش نقول لك كيف منعت يعني ربي يطول في عمرك وان شاء الله ندعيو لك بالصحه والخير. كيف منعت؟ يعني شوف خاطر هذه تصير في الافلام ان شاء الله في الافلام يمنع البطل يعني يعيش كبار يتلف هكا في الشجر يمنع يلقى كاف صغير يتخبى فيه. il faut un bon réalisateur pour avoir ça. لازم مخرج باهي باش نلقى حكايه كيما هكا. كيف منعت؟ وشفت هذا وشفت الناس قاعدين يموتوا. اي الناس قاعدين يموتوا سيتي با بوسيبل ما تنجمش تمشي ني ا غوش ني اليسار ني اليمين تشوفها تجي قدامك تنجم تعمل حتى شيء حتى شيء كيما قطوس يشوف كهرباء يجي يدخل فيها هكاك وبرشا ناس يبداو يعيطوا. اني هربت في طونت كبيره وين ناكلوا وتخبيت تحت التاو كيما وليت صغير ريفليكس. ومن بعد كيلكو سكوند من بعد كي دخلت في الطونت الكل تكسر. الناس دخلت في الطونت حجر الطونت هي تكسرت ونشوف الثلج يدخل j'étais j'avais de la neige sur moi ما تعرفش ça va durer 10 secondes 20 secondes une demi-heure une heure ما تعرفش je sais pas si le pire est passé ولا je sais pas ما نجمش نقول لك ça a duré 1 minute ولا 2 minutes. خرجت et très rapidement سمعنا des cris سمعنا les gens qui étaient blessés les gens qui étaient en train de mourir و très rapidement les شو تتذكر في لحظه كيما هكا؟ شكون العباد اللي تفكر فيهم؟ تندم على النهار اللي حبيت فيه الالبينيزم يعني بالحق شكون اول شخص فكرت فيه في لحظه كيما هكا؟ très rapidement صاحبي خاطر كي تمشي في النيبال تطلع مع اسمه دي شيربا سي لا بوبولاسيون تعيش في جبل هذايا و جي لي d'amitié avec واحد et très rapidement j'ai pensé à lui خاطر هو في البلاصه هو كل يوم يخدم يحضر حاجات ونعرفوا يقعد البر وخفت عليه. مي هو جاي رابيدمون قال لي سافا باهي نمشيو نعاونوا لي بليسي وخاطر من بعد كي تسمع ناس يعيطوا هكاك لقيت عباد موتوا. اي ما تنجمش تقعد باهت وما تعاونش. مشينا نعاونوا on a aidé les blessés, on a porté les morts et من بعد une fois que tout était fait, il y avait des médecins sur place, très peu de médecins, mais il y en avait. Après ça, tu te demandes s'il n'y a pas quelque chose de pire que chez Gilmar. Et il y a eu encore des avalanches de rochers, des avalanches de neige. ما فاتش الحكايه. لا ما وفاتش خاطر من بعد الزلزال
mais elle femme a des petites secousses. À chaque fois qu'il y avait une petite secousse, ouais, tape tout de la neige et des rochers. Donc, le blasa, هي تخوف. Le blasa تخوف. فما برشا ناس ماتوا. أنت تعرف tu n'es pas en sécurité. Ou la météo est défavorable. ما تنجمش. هل قعدتوا بعد الافلانش بعد يعني باش يجيو لي سوكور من بعد؟ Les secours, les hélicoptères, ils ont pu venir 2 jours après. Eni battent le lendemain, ça paye. Cette année était une petite fenêtre météo. Au Chofna, une petite fenêtre météo, Tars Schreib, Marsarbi, Rabatna en 2 jours. En 2 jours, Rabatna حتى اللوكلا آخر البراس آخر البلاصة سامحني وين ثم طيارة تنجم توصلك حتى الكاتماندو. وكتابة هكاك تتخمم شنو صار. صدمتك المشاهد لقيت الدمار الكبير اللي صار في نيبال؟ اليوم نحكيو على واحد من اكبر الزلازل اللي صارت في العالم في 10 سنين اللي فاتت يعني شفنا قرات تنحات. اي كي تعمل اكتيفيتي كيما هذه الالبينيزم تعرف نجم تموت فو اتر رياليست تعرف سي بوسيبل كي ي ان اكسيدون تنجم تطيح تنجم مي واحد ان سول ولا دو ولا اون كوردي ماكسيموم 3 à 4 personnes mais 50 personnes comme ça ولا 150 c'est du jamais vu. Dans l'histoire de l'alpinisme, c'est du jamais vu.